فك لي السي دي من يدي وقال لي بالحرف الواحد: "Run, nigga." عسلامة ومرحبا بكم في سفرة وحكايات. ما هو كل عام مشيت نيويورك واول مرة عاد وخيكم باهت في عجب ربي، هاو بني هاو ضو هاو شوارع، ريتو اللي تشوفوا فيه في افلام هوليود كله موجود، اكثرش ماك القمة اللي تطلع في الدخان، طلعت حقيقة. وخيكم نحوس في تايم سكوير وباهت في عجب ربي. الناس اللي مشاو غاديك يعرفوا très bien الشارع هذاك قداش فيه برشا show. متعدي بالزهر قدام اربع اولاد ظاهرين رابورات، وقفني واحد فيهم وقال لي: "Yo swag, you look rapper, man، عجبتني منك يا غالي." هاو الناس اللي تفهم. عاد مد لي des écouteurs وقال لي: "اسمع الموسيقى بتاعنا." حطيت les écouteurs، بديت نحرك في راسي نتبع في ال beat، زعما زعما rappeur قديم ونفهم لها ولعبها دكتور دري باش نفاليدي لك الالبوم. عمل هكا ومد لي السي دي وقال لي: "We need your support, bro, you gotta buy the album." وداروا بيا الاربعه. صحيح انا ازرق، اما خيكم ظهرت ياسر بيوضي وفينو في وسطهم. دخلت يدي في جيب السروال وطلعت دولار، اي نعم دولار واحد. ولهنا كل شيء وقف وبات الحس. غزر لي، غزرت له، غزر لاصحابه، غزروا لي، غزرت للدولار. فك لي السي دي من يدي وقال لي بالحرف الواحد: "Run, nigga." حطيت على ساقي وما تلفتش ورايا فين وصلت بيت لوتيل وسكرت الباب بالمفتاح. تو نحكي معاكم وخايف لا نتلفت ورايا. فبحيث كي تمشيو نيويورك، surtout في التايم سكوير، ردوا بالكم جماعة ال shows هذوما. عادي توقف حد تسال تقول له قداش الوقت، يقول لك ب 10 دولار، sinon تاكل تريح. انا اللي اليوم نتسال زعما صاحبنا علاش تغشش. خليوا لي اجاباتكم لهنا في الكومنتات بشوية لحظه. تحبوا تعرفوا شنو صار لي في البرازيل؟ اما لا تبع الحلقة الجاية من سفره وحكايات مع Voyage with امين.